بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين في درس جديد من قناة الشيخ الرحمن الرحيم. اليوم راح نشرحو موديل بارازيتولوجي، علم الطفيلية. بارازيتو كنبداو أول حاجة ديما نبداوها هي لانتروديكسيون ولا لا ديفينيسيون. لو بارازيتو كيما رانا نعرفو هي إيتيدي بارازيت، تسمى دراسة الطفيليات. إي لو هوت تسمى المستضيف تاع هاد الطفيليات، تسمى كاين طفيلي وكاين المستضيف تاع وين يعيش، زعما بارازيت ميستطيعش العيش وحده. إي لوغ انتراكسيون mutuelle en tant que la discipline biologique liée en jeu et les parasitologies ne sont pas déterminées par les organismes de l'environnement en question, mais par la mode de vie, l'interaction durable entre les parasites et leur hôte. خلاص عندكم أول حاجة نقراو لو بارازيت لا مورفولوجي تاعو، لو سيكل بيولوجيك تاعو تسمى وين اكسيتيرا. عندنا ثاني النوع الثاني، المصطلح الثاني كما تعرفنا المصطلح الاول اللي هو لو بارازيتولوجي، علم الطفيليات. ثاني مصطلح لازم نعرفوه هو لو بارازيتيزم. البارازيتيزم اللي هو التطفل. واش هو التطفل؟ il qui connaît le mode de la vie de cette plan impliqué des responsables des principaux toxins depuis plus simplement organisé initialement etc. التطفل تسمى هو كيف هذا البارازيت تسمى الطفيلي يروح يتطفل على المضيف تاعو. نجيو تعريف اخر بالك هو اسهل من الاول. ديفينيسيون تسمى هذا من بولي. عندك اول حاجه لازم تعرفوا المصطلحات لو بارازيتولوجي، لو بارازيتيزم اي لو بارازيت. عندك لو بارازيتولوجي سي لو سيونس، هو العلم كي يتيدي لي بارازيت، العلم الذي يدرس الطفيليات سواء لا مورفولوجي تاعها الشكل تاعها سيستيماتيكمون بيولوجيكمون اكسترا لي مالادي كي بروفوكي، تسمى ثاني الامراض التي تسببها. نقراو في هذه المرض. عندك لا فيزيوباثولوجي، لي سيمبتومولوجي هما اعراض تاع هذا المرض، دياغنوستيك تشخيص هذا المرض، لو تريتمون اللي هي العلاج، اي لا بروفيلاكسي اللي هو الوقايه. المصطلح الثاني هو لو بارازيتين. واش هو التطفل؟ التطفل سي l'association temporaire ou permanente entre deux êtres vivants dont le seul parasite tire profit. عندك تسمى هو لاسوسيو جمع مؤقت، طومبورار مؤقت او بيرمانون مؤقت او دائم بين زوج اتر فيفون، بين زوج كائنات حيه. سول لو بارازيت تيتر بروفيل. اون بارل الوغ لو كوبل هوت بارازيت. هذا هو المشكل في تسمى واش راح تقراو في البارازيت. هذا لو كوبل هوت اي بارازيت. عندك البارازيت المتطفل اي لو هوت تسمى هو الحاضن، الحاجه اللي توفر الشروط باش البارازيت هذا يعيش. et donc l'équilibre ils sont étendus par le comprendre respectivement de l'un de l'autre. عندك المصطلح الثاني هو لو بارازيت سي لاتر فيفون انيمال او فيجيتال. هذا هنا هو قد يكون انيمال ولا يكون فيجيتال كي سون دو فاسون تمبورير او بيرمانون سو نوريسون اوبليغاتوارمون. هنا اللي تركزوا راهو نوتريسيون اوبليغاتوارمون او ديبون دو لاتر فيفون كي سون لو هوت. تسمى راهو يتغذى ويدير لو سيكل ايفولوسيون تاعو، يتغذى ويتطور داخل لو هوت تاعو. ولو هوت اللي قادر تكون انترميديير ولا ديفينيتيف، قادر تكون تسمى هي نفسها يتطور فيها ولا يتطور فيها مؤقت وينتقل للوحده. ننتقل للعنصر الثاني اللي هو لو بروغرام. البروغرام تسمى واش راح نقراو في البارازيت. رانا هزينا البروغرام تاع بارازيتولوجي، جينا اكزامبل تاع باتنا. عندكم اول حاجه تقراو لانتروديكسيون، تقراو لاميبي، لي فلاجيل، كوكسيديتوس، ليشمانيوز، تيبانوز اكسيترا. المهم تقراو بزاف دي كور، لي كور ما شاء الله. عندكم دي كور وفيها 3 سيمان. عندك لي سيونس دي كور تسمى فرد سيونس في السمانه. عندك لو سيستيم ديفالواسيون لو كونطرول نورمالمون يكون ديما كيسيام ولا كيسياس كروك جو سي با. نروحو برك حاجه باغي نفهمكم برك. كاين شو كيما هنا تقراو ايشمانيوز دو كور هذا فيه زوج، راكم فاهمين كيما هذا تريبانوسوم واحد زوج. عندكم هذا توكسوبلازموز فيه زوج، بلازموديوم فيه زوج،
تما هنا شوفوا كل كور تلقاو فيه انواع. تما مثلا الكور هذا فيه دو سيونس، تما واش معناته قادر يكون في النوع الواحد تلقى 5 انواع. ولافونتاج تاع البارازيتولوجي كيفاه تقراها، لازم تقراها بالمقارنه. تما كل كور لازم دير جدول، دير اون في بلونش، صفحه بيضاء هكا، ودير جدول. وكل بارازيتولوجي عمالك يختلفوا في نقاط ويشتركوا في نقاط، لازم دير تقراهم بالجدول. دير الجدول تاعك تقسمو كيما هذا هاو مقسوم هنا وتكتب مثلا هنا بارازيتولوجي الاولى مثلا لا فورم، تلقى عملك مثلا لا فورم اكسيترا، ولا لا سيكل ديفوليسيون، لا نومبر ولا ليطا ديزاف تاع البيض، ولا مهم لا هوت ديفينيتيف. تما تلقى في نفس النوع تاع ليشمانيوز مثلا تلقى عدة انواع، تلقى لا هوت ديفينيتيف تختلف من ليشمانيوز الى الاخرى. المهم دوك كي تقراهم عندنا الحاجة اللي تكره في بارازيتولوجي هو الواحد ما يولي ما يعرفش يقراها. لازم تولي تعرف تقرا البارازيتولوجي. كيف تعرف تقرا البارازيتولوجي؟ هو تعرف لا ميثود دو ليتيد، لا ميثود دو ليتيد كيف تقرا البارازيتولوجي. اول حاجة البارازيتولوجي صعيبة، عماك صعيبة، عماك فيها دي مو سيونتيفيك حنا شوي واعرين علينا. لي مو سيونتيفيك هادو كيفاه راح تقراهم؟ هما صح شوية صعب، وزيد شي هو تلقى تسمى في الكور تلقى فيه بزاف العناصر. مثلا تلقى نوع من الطفيليات تلقى فيه 3 5 انواع، ولازم تحفظهم. كيفاه تحفظ؟ لازم دير جدول. كومون كيفاه دير جدول؟ اول حاجة دير جدول دير جدول هكذا، زيد جدول، زيد جدول. المهم جدول فيه جدول يكون منحى تصاعدي. فهمت؟ مثلا عندك البارازيت نيميرو راك تكتبو هنا، هنا لا فورم تاعو. البارازيت نيميرو دو هنا لا فورم تاعو. لو سيكل ايفوليسيون هذا عندك هنا لا غوت ديفينيتيف، تسمى تكتبها هنا تكتبها هنا. تسمى ديما تشوف النقاط المشتركة بين كل بارازيت تاع نفس الدرس، ودير جدول وتحاول كيفاه تنظمهم باش هكا تقدر تحفظ. عماك الكونترول هو شويه على البارازيتولوجي. علاه الناس ما تجيبش فيها مليح؟ عماك ما يعرفوش كيفاه يقراو. لازم تعرف كيفاه تقرا. هذه هي لا ميثود السر، هو تقراها بالمقارنه. نجيو حاجة ليليمون الجاي اللي هو ليكزام في بارطاجيو. نورمالمون كاين 3 عندك تريمستريال كل 3 شهور عندك اكزامان، راكم تعقبو نورمال، ولا كوفيسيون تاعها 2 ولازم تخدمو في الاول. المهم حذاري برك نقطة مهمة هي لا ميثود لويتيد، حاول تراجعها، راني شرحتها راك تقراها بالمقارنة. لازم دير لي كور تاعك راهم بزاف وصعيب باش تشفى عليهم. اسهل طريقة هي بون. وصلنا النقطة الخامسة اللي هي ستاج. أنا جينيرالمون ستاج في البارازيتولوجي دوماج والله ما درت تما، ما على باليش واش كاين، بصح نورمالمون كاين. تما تروحو تما تعرفو لي تكنيك اللي راح تقراوهم في لي كور تاع شغل الدياغنوستيك ولا أنواع الأمراض. هذاك هو تشوفوهم صح تما تشوفو كيما عندنا هنا في الجزائر ناموس البسكر هذه تشوفوها تشوفوها تما حقيقة، تشوفوها كيفاه تنفخ الجلد وأنواع ليشمانيوس سوا موكي سوا كوطوني اكسترا. مليح ستاج في البارازيتولوجي، بصح انا ما درتش. المهم اللي عنده اي فكره ولا يكتبها لنا في الكومونتير ونشوفها. بون خوتي وصلنا اخر نقطه اللي هي دي كونساي مهم في بارازيتولوجي. السير تاعها هو لا ميثود دي ليتيد. يعملك بزاف الطلبه يكرهوها لا ميثود دي ليتيد، لازم تقراها بالمقارنه. دير جدول كل كور عندك نوع من الطفيليات فيه 6 ولا 7 من الانواع، لازم تحفظهم بجدول، مستحيل تشفى عليهم. زعما كاينين اخرين مثلا يتشابهوا في حوايج ويختلفوا في حوايج، لازم دير جدول. عماك تنهار كونترول راك تتفكر الجدول الاشكال، راك تتفكر الجدول هكاك تتفكر وتجاوب اجابه صحيحه، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. واي سؤال ولا اي سؤال حطه في كومنتات ان شاء الله نجاوبك. ولا اي واحد يفوت الفيديو هذا يفوت اذا ما جاوبتش انا او يجاوب يعاون خوتهم. واذا كان اي خطا في الفيديو فاعتذر، فانا من البشر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى. بون نفينيو الفيديو تاعنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على الميزان كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. حبيبتنا الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وصلى الله وسلم على نبينا